السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا سعد ودي حلقة جديدة من سلسلة تعلم قواعد اللغة الأردية على قناة أدرينالين. إحنا اتكلمنا الحلقة اللي فاتت عن زمن الحال المطلق واتكلمنا عنه باستفاضة تمام واتكلمنا عنه من كل جوانبه، وقلنا إن زمن الحال المطلق ده هو زمن بيعبر عن حدث بيحصل في الحاضر. حدث بيحصل في الحاضر لكنه لا يحصل وقت الكلام. هو حدث بيحصل في الحاضر اللي احنا فيه، يعني هو مش زمن، مش حاجة حصلت وخلصت في الماضي، ولا حاجة لسه هتحصل في المستقبل. لا لا، دي حاجة بتحصل في الحاضر اللي احنا فيه دلوقتي عادي، بس مش بيحصل وقت الكلام. تمام. طيب يعني ايه الكلام ده؟ يعني انا مثلا لما اقول لك، لما انت تقول لي هو انت كل حياتك شغل شغل، ما بتلعبش خالص، فانا اقول لك لا يا عم انا بلعب. اهو انا بلعب دي، يعني انا مش كل حياتي شغل، لا انا في اوقات بلعب فيها. اهو الاوقات اللي انا بلعب فيها دي، يعني ايوه يا عم انا بلعب دي استخدم زمن الحال المطلق وانا بقولها. تمام. يعني لما تقول لي مثلا انت هتكون بتعمل ايه الساعه واحدة، فانا اقول لك الساعه واحدة كل يوم انا بكون باكل. تمام. اهو الزمن ده لازم يكون الحال المطلق. انا مش ماسك الاكل وباكل دلوقتي. تمام. ولا كنت ماسك الكوره وانت بتسالني. تمام. لا انا بقول لك في العادي ان انا بلعب، بقول لك في العادي ان انا باكل الساعه واحدة. تمام. فالزمن ده بيعبر عن العاده، بيعبر عن الحاجه اللي بتحصل بشكل عموما. تمام. الحاجه اللي انا يعني لما اقول لك لا، لما اكون ماسك الاكل وباكل دلوقتي اقول لك انا باكل، ما ينفعش استخدم الزمن ده. الزمن ده هبقى بعبر عنه كده بحدث بيحصل وقت الكلام. تمام. ما هو انا باكل دلوقتي انا بتكلم، فده مش هينفع. لكن لما اقول لك انا في العادي يعني بكره الساعه واحدة هكون باكل، انا كل يوم الساعه واحدة باكل، فالزمن ده انا لازم استخدم الحال المطلق عشان بيعبر عن عاده، بيعبر عن شيء في العموم. تمام كده. ده زمن الحال المطلق. احنا اتكلمنا عنه باستفاضة الحلقة اللي فاتت، واتكلمنا ان معناه ايه وتكوينه بيكون ازاي، وان بتكون هي مصرفة، وصرفنا طبقا للضمائر، وصرفنا اكتر من فعل في الكلام ده، وعرفنا تصريفه. تمام. يعني عرفت اجيب اصرف ابني الزمن ده ازاي. قلنا هنجيب المصدر الاول وبعدين شلنا المصدرية. تمام. وبعدين نحط اللاحقة بتاعة الفعل اللي هي تا هي. تمام. هي دي طبعا بتتصرف طبقا للفاعل، وتا لو مفرد مذكر هتبقى تا، لو مفرد مؤنث هيبقى تي، لو جمع مذكر هيبقى تي، لو جمع مؤنث هيبقى تي. تمام. اتكلمنا عنها الحلقة اللي فاتت دي باستفاضة، مش هنعيد تاني عشان ما نضيعش وقت الحلقة دي. لو دي لو ما شفتش الحلقة اللي فاتت، ودي كانت أول حلقة ليك تشوفها في الأزمنة، فلازم ترجع الأول تتفرج على الحلقة اللي فاتت، علشان الحلقة دي هتبقى تطبيق على الزمن اللي فات، زمن الحال المطلق اللي شرحناه الحلقة اللي فاتت. احنا اللي اتعلمناه من اساتذتنا في الكليه، من الدكاتره في الكليه، ومن التجربه الشخصيه اصلا، ان القواعد دي ما هي الا تطبيق. تمام. احنا شرحنا القاعده الحلقه اللي فاتت، وعرفنا بنبني الزمن ده ازاي، وصرفنا فعل واتنين عن الزمن ده. تمام. بس مش كفايه، يعني مش كفايه ان انا خلاص اتقن ال القاعده دي وتبقى منطقيه في دماغي، ان انا لما اقول لك مثلا انا بلعب، انا باكل، انا بشرب، ده طبعا مش وقت الكلام. خلي بالك من النقطه دي عشان مهمه جدا، عشان ده كده احنا هنخش في زمن تاني اللي احنا غالبا هنتكلم عنه الحلقه الجايه ان شاء الله. احنا دلوقتي بكلمك في العموم، بقول لك في العموم ان انا باكل يا عمي، ان انا بشرب، ان انا بلعب، ان انا بمشي، ان انا بنام. ده في العموم. تمام. تبقى على طول لسه بقى هتفكر ده زمن ايه واستخدمه ازاي، لا ده على طول. تمام. فهو احنا النهارده انا جايب قطعه هتبقى كلها، كل الجمل اللي فيها هي هتبقى جمل بسيطه، مش كبيره قوي، بس هتكون كلها مصرفة في زمن الحال المطلق ده. تمام. عشان نعرف تكوين الجملة تبقى القاعدة منطقية أكتر في دماغك. تمام. وطبعا أنا جايب قطعة كاملة، يعني أنا جايب موضوع كامل، فبالتالي الموضوع ده هو مش هيكون في أزمنة تانية، يعني مش هيكون في أزمنة احنا ما خدناهاش، كلها هيكون في الزمن ده. بس هيكون في حاجات تانية من اللي احنا خدناها، يعني احنا خدنا قبل كده في الحلقات اللي فاتت دي الحلقة ال 13. في الحلقات اللي فاتت دي كلها احنا كنا بناخد حاجات تانية، يعني كنا بناخد الجملة الاسمية كلها، خدنا الجملة الاسمية كلها. خدنا في الاول خالص، خدنا الضمائر والروابط بتاعتها، وخدنا الجار والمجرور والمضاف والمضاف اليه، كل الجمل، تركيب الجمل الاسميه البسيطه دي كلها خدناها، فبالتالي هتقابلنا كلها في القطعه دي. القطعه دي لو
لو حد من اللي بيتابعوا الحلقات دي بيتفرج دلوقتي في سنة أولى، تمام. ده هيبقى سؤال أصلا مضمون في الامتحان، يعني انت ده لازم يجي لك سؤال في الامتحان. زي السؤال ده بيقول ايه؟ مندرجة زي الباراجراف كعربي में तर्जुमा करें उसमें खत कशीदा अल्फाज बलिहाज قواعد की वजाहत करें. مندرجة زي الباراجراف كعربي में तर्जुमा करें يعني ترجم الباراجراف أو القطعة التالية. اسمه خط كشيدة ألفاظ بلهذه قواعد की وضاحت كريه، ويحلل الكلمات أو الألفاظ اللي تحتيها خط، تمام. ده اللي احنا هنعمله النهاردة في الحلقة دي. ده أفضل تدريب أو أفضل سؤال يقيس أنت فاهم القاعدة ولا لأ، تمام. هقول المعنى العام بتاع كلها مرة واحدة، وبعدين هنمسك كل لفظ وكل حرف هنعرف هو محطوط هنا ليه ووظيفته ايه، تمام. يعني انا كل يوم بصحى الساعة 5، بتوضى और उसके बाद मस्जिद में नमाज पढ़ता हूँ وبعدين بروح أصلي في المسجد. थोड़ी देर वर्जिश करता हूँ، بمارس يعني لمدة بسيطة بعض الرياضة. 6 بجي नाश्ता करता हूँ وبفطر الساعة 6. بقرا الأخبار، أخبار بقرأتها हूँ. صار هي 7 بجي कपड़े बदलता हूँ، بغير هدومي الساعة 7:30. और यूनिवर्सिटी जाता हूँ وبروح الجامعة. يونيفرسيتي मेरे घर से قريب है، الجامعة قريبة من بيتي. मैं يونيفرسيتي of languages and translation شعبية أردو طالب علم هو، أنا طالب في كلية اللغات والترجمة قسم اللغة الأردية. मैं पहली साल में पढ़ता हूँ، أنا في السنة الأولى أو أنا في سنة أولى يعني. أردو زبان मुझे बहुत पसंद है، أنا بحب اللغة الأردية جدا، تمام. دي معنى القطعة. نمسكها بقى واحدة واحدة تحليل كده. اولا مي يعني انا، ده ضمير. هر روز، هر يعني كل روز. انت المفروض دلوقتي طبعا انت يكون معاك ورقه وقلم دلوقتي، اللفظ الجديد بتكتبه علشان تحفظه. يعني حد قال لي ان ده كانت فكره، يعني حد قال لي ان لا ان احنا المفروض مع القواعد دي حضرتك تجيب لنا قطع وحاجات عشان نستفاد بألفاظ جديدة وبأفعال جديدة. فمن هنا جت الفكرة دي أصلا، إن إحنا من هنا من ناحية هنطبق على القواعد، هنعرف تركيبة الجملة وتصريف الفعل جه إزاي، ومن الناحية التانية إن إحنا هنستفاد ألفاظ جديدة، هنستفاد كلمات جديدة، هنستفاد أفعال جديدة، تمام. يبقى هر يعني كل، روز يعني يوم، صبح يعني الصباح، بانش يعني 5، رقم 5، بجي يعني الساعة. أتته دي من الفعل أتهنا اللي هي أن ينهض أو أن يقوم أو أن يصحو، تمام. وهنا احنا أول حاجة طبعا بنعمل إيه؟ يعني أنت تخيل دلوقتي أنا جبت لك دلوقتي الفعل أتهنا وقلت لك صرفه لي مع الضمير بنعمل إيه؟ أول حاجة أتهنا هنشيل نال المصدرية، صح كده؟ وبعدين هنجيب طا هي مصرفة نحطها. طا مفرد صح، فهنحط طا زي ما هي، ت ألف زي ما هي، مش هتبقى ت عشان دي للجمع، ولا هتبقى تي عشان دي للمفرد، صح. هتبقى تا. خلاص كده خلصنا من النص الأول. هي بقى احنا قلنا تا هي مصرفة، حطينا تا صرفناها مع ما هتبقى تا، تمام. طيب هي هنصرفها ازاي؟ ما بتاخد ايه؟ ما هي ما بتاخدش هي ولا هي ولا هو، بتاخد هون، هاء واو نون غنة، صح كده. بس كده. يعني لما اقول لك دلوقتي حلل لي، للناس اللي متابعاني، الناس اللي هم الطلبه اللي المفروض ان هم ممكن يمتحنوا في حاجه زي كده او يجي لهم سؤال زي كده في امتحان، فهيقول لي حلل لي الفعل ده اصله ايه وعملنا فيه ايه. هتقول لي ان الفعل ده اصله اطهنا، وشلنا نا المصدريه وحطينا تا هي مصرفه علشان مفرد مذكر، صح كده. ده طبعا في حاله ان يكون ولد اللي بيتكلم. لو بنت اللي بتتكلم هتقول اوتهتي هو، برضو الهو ما هتتغيرش عشان ما فيش فرق بين التذكير والتأنيث في الضمائر، تمام. ما هالروز صبحان بجي أوتيتاهو، أنا أستيقظ كل يوم في الساعة 5 صباحا، تمام. وزو كرتاهو، وضوء قرنة يعني أن يتوضأ، تمام. طب ليه أنا ما حطيتش هنا يعني ما قلتش أنا أتوضأ وضوء قرته؟ ليه ما حطيتش لأن أنا أصلا أوريدي لسه حاططها في الجملة اللي قبلها، فهي مش هعيدها تاني. خلاص أنا عشان أنا فاهم إن أنا دلوقتي أنا اللي بتكلم عن نفسي، خلاص كفاية الضمير مرة في الجمل، وخاصة لو الجمل كلها ورا بعضيها على طول من نفس الضمير، فمش لها لازمة نعيد الضمير تخفيفا يعني، تمام. يعني أنا بقول أنا أستيقظ كل يوم في الساعة 5 صباحا، أتوضأ
واذهب الى المسجد اصلي، فاهم؟ يعني انا في العربي حتى ما قلتش كده، انا مش قلت انا بستيقظ كل يوم في الساعه الخامسة صباحا، انا بتوضا، انا بذهب، لا ما بقولش انا دي تاني، خلاص هي كفايه مره واحده. تمام. وضوء كرته برضو نفس النظام بالظبط، وضوء كرنه. وضوء دي فعل مركب، وضوء يعني اللي هو الوضوء يعني العادي. ضاد طبعا في اللغه الارديه بتنطق ظا. وضوء كرنه، كرنه هنا عملنا ايه؟ برضه شلنا نون المصدريه وحطينا طا هي مصرفه، طا عشان مي مفرد مذكر، وهو الرابطه بتاعتها ما بتتغيرش. تمام. لو بنت هتقول مي وضوء كارتي هو. تمام. مش هنغير غير ان احنا الالف هنقلبها لياء زي ما قلنا كتير قبل كده، ان الالف علامه المفرد المذكر والياء علامه المفرد المؤنث. تمام. ما هالروز صبح بانش باجي اوشيتاهو وزو كارتاهو روسكي بعد وبعد كده يعني. تمام. وبعد كده مسجد مي نماز بارتاهو. مسجد مي يعني مسجد، يعني مسجد. مي يعني في. مي ده حرف جر، وقلنا انا بقول في المسجد، في العربي بقول في المسجد، الفه بتيجي في الاول، او الفي حرف الجر يعني في العربي بيجي في الاول، لكن في الاردو الموضوع مختلف. تمام. وبيجي بعد المجرور. مسجد مي. مسجد में नमाज पढ़ता हूँ. برضو نماز पढ़ना اللي هي أن يصلي. نماز पढ़ना معناها أن يصلي، وبرهنا شلنا المصدرية وحطينا طا هي مصرفة زي ما اتكلمنا. تمام. थोड़ी देर वर्जिश करता हूँ. थोड़ी يعني دي صفة، थोड़ी يعني قليل، دير يعني مدة. थोड़ी देर صفة وموصوف يعني مدة قصيرة، وبعد مدة صغيرة يعني، أو بمدة في مدة صغيرة. فارزش كارتاهو. فارزش كارنا اللي هي أن يقوم بتدريبات، أو اللي هو إيه، يمارس الرياضة يعني. يعني إيه، بعمل شوية رياضة كده في فترة، بقعد فترة صغيرة كده بمارس رياضة. تمام. تشي باجي ناشتا كارتاهو. تشي يعني ستة. احنا قلنا فوق بانش يعني خمسة، صح؟ بانش هنا يعني خمسة، وتشي ده اللي هو الرقم اللي بعدها على طول اللي هو ستة. تشي باجي الساعة السادسة. ناشتا كارتاهو. ناشتا كارنا اللي هي أن يتناول الفطار. ناشتا يعني معناه لوحدها الفطار، لما أحط معاها كارنا هتديني معنى الفعل اللي هو أن يتناول الفطار. تمام. ناشتا كارتاهو. ناشتا كارنا على بعضيها، شلنا المصدرية وحطينا طا هي مصرفة. اخبار بارتاو. اخبار يعني اخبار. تمام. او اخبار يعني اللي هي ايه، الجرايد، او اللي هي الايه. هي مش اخبار، مش الاخبار بالمعنى العربي، هي اخبار بارتاو يعني انا بقرا زي مجازين كده، زي جرايد. تمام. دي اخبار. بارتاهو اللي هي ان يقرا. برهنا شلنا المصدرية وحطينا طا هي مصرفة زيها زي أي فعل تاني. साढ़े 7 बजे कपड़े बदलता हूँ. साढ़े يعني نصف. साढ़े 7 يعني 7. احنا قلنا هنا بانش يعني 5، تشي يعني 6، سات يعني 7. تمام. دي أرقام المفروض إن أنت حافظ الأرقام. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. الارقام دي كلها المفروض ان هي محفوظه يعني. سات يعني هنا يعني 7. سات باجي يعني الساعه السابعه. كابري بدلتا هو. كابري اللي هي الملابس. طيب هو حاطط لي هنا خط تحتها ليه؟ عايز نعمل منها ايه؟ عايزك تقول ان كابري هنا، دي كابري اصلها كابرا. تمام. وعشان انا بقول بغير ملابسي، الملابس هنا هتبقى جمع. تمام. انا بغير تيشيرت، بغير بنطلون كده، الملابس هتبقى جمع، فبالتالي خليتها كابري بالياء المجهوله. تمام. وطيب وهنا برضو يعرفني ان هي هنا الجمع مذكر، يعني معنى كده ان كابرا في الاصل المفرد يعني مفرد مذكر، وهنا جمع مذكر علشان الياء المجهوله. تمام. بدلته هو. بدلته اللي هي ان يغير، من بدلنا اللي هي من التبديل يعني، قريبه من العربي. بدلنا. بدلته هو شلنا نا وحطينا تا هي مصرفه. تمام. يبقى وبغير ملابسي الساعه صار هي 7 بجي الساعه السابعة والنصف. تمام. اور يونيفرسيتي جاتا هو. يونيفرسيتي اللي هي الجامعة، اللفظ الإنجليزي العادي. جاتا هو معناها جانا أن يذهب، ومصرفة هنا برضو شلنا نا وحطينا تاهي مصرفة، يبقى يونيفرسيتي معناها الجامعة. وجانا أن يذهب، يبقى وأذهب إلى الجامعة. وطبعا احنا ما بنحطش ما يعني ما بنعيدش ما، لكن الضمير بتاعها بيدل ان خلاص يعني، انا بيدل ان انا هنا اللي بتكلم، انا بقول هو هنا، هو هنا دي ضمير، دي رابطة ايه؟ ما هي مش رابطة اي حاجة من الضمير غير الضمير مي بس، صح؟ هو دي رابطة مي بس.
فانا انا ما بحطش مي، بس لازم في كل جمله احط اللي هو الفيرب تو بي بتاعها او فعل الكينونه بتاعها اللي هو هون. यूनिवर्सिटी मेरे घर से करीब है। यूनिवर्सिटी मेरे घर से करीब है। यूनिवर्सिटी اللي هي الجامعة मेरे घर से मेरा घर. جميلة أوي الحتة دي. ميرا دي ضمير ملكية صح؟ المفروض إن أنت عارف ضمائر الملكية من درس ضمائر الملكية، من حلقات عدت قبل كده في الجمل الاسمية. يبقى لما أقول ميرا جهر منزلي صح؟ طب ليه ما قلتش ميري؟ لأن منزل مذكر تمام. طب ليه؟ طب ما هو منزل أنا قلت هنا جهر صح منزل صح؟ طب ليه ما قلتش ميرا؟ ما هو ميرا هنا مفرد مذكر. لكن هنا بعدها ميري جهر سي هنا أثرت فيها. احنا قلنا ان الحروف العاملة برضو قلنا كده في درس الحروف العاملة ان الحروف العاملة بتأثر في اللي قبلها. لو مفرد بتخليه جمع من حيث الشكل بس مش لكن المعنى هيفضل زي ما هو. لو مفرد بتخليه جمع، ولو جمع بتخليه جمع الجمع صح كده. احنا كنا قلنا كده يعني ميرا خلتها ميري جهر. طب ما هو بس ميري جهر دي لوحديها، يعني انت جايب لي اللفظين دول وبتقول لي ميري جهر دي معناها ايه؟ هقول لك منازلي تمام. طيب ليه هنا ما قلتش منازلي؟ هقول هنا عشان دي بعدها حرف عامل، وحرف العامل هو اللي خلى شكل ميرا ميري صح كده. لكن المعنى هيفضل زي ما هو، هيفضل منزلي برضو مش منازلي صح. المفرد يبقى يونيفرسيتي الجامعة ميري جهارسي من منزلي قريب هي قريبة، يبقى الجامعة قريبة من منزلي. اسلية اسلية معناها ولهذا. ما بندرا منت ما يونيفرسيتي بهونشتا هون. ما الأولى دي ضمير، ولهذا أنا بندرا يعني 15 تمام. احنا الأعداد هنا بانش 5 سات فين اتشي هنا معناها 6 سات هنا معناها 7 بندرا هنا معناها 15. الأعداد مهمة لازم تتحفظ. مينت يعني مينت اللي هي يعني دقيقة، يعني اللفظ الإنجليزي بندرا مينت ما وفي 15 دقيقة وفي خلال 15 دقيقة يونيفرسيتي بهونشتاهو أصل إلى الجامعة. يعني هو عايز يقول هنا ولذلك، يعني هو بيقول إن الجامعة قريبة من بيتي، ولذلك فهو في خلال 15 دقيقة بكون وصلت الجامعة. ما University of Language and Translation شعبية أردو كطالب علم هو. ما أنا University جامعة of Language and Translation كلية اللغات والترجمة Language and Translation كلية اللغات والترجمة شعبية أردو كطالب علم. شعبية أردو شعبية أردو ده بالظبط يعني هي شعبة معناها قسم تمام، اللي هي department اللي هي في الإنجليزي department. وخلي بالك هي الكلمة اسمها الشعبة بس من غير الهمزة اللي في الآخر دي. الهمزة اللي في الآخر دي حاجة كده اسمها إضافة فارسية. بقول شعبية أردو دي أنا في الإنجليزي بقول Department of Urdu. Department of Urdu اللي هو قسم اللغة الأردية تمام. أهي عشان of اللي هي اللي في الإنجليزي ديت أنا بحط الهمزة دي وبتبقى الإضافة دي إضافة فارسية، فهي شعبة اللغة الأردية. بدل ما أقول الأردو كشعبة أو أستخدم اللي هي الإضافة الأردية. احنا عندنا نوعين إضافة في اللغة الأردية، إضافة أردية عادية اللي هي بكا وكي وكي اللي احنا درسناها قبل كده، و بإضافة فارسية اللي هي بحط همزة وإيه وبتبقى إضافة برضو. يعني مش بقول شعبية أردو كطالب علم، هو طالب اللي هو طالب في قسم اللغة الأردية جامعة اللغات والترجمة. ودي يعني دي ميزة كبيرة جدا في القواعد في التطبيق، لأن القاعدة مش كلها بتتقال في الشرح. يعني أنا عشان أشرح قاعدة يعني لو عملت إيه مش ممكن أحط القاعدة بكل حذافيرها أو أقول القاعدة بكل حذافيرها. لازم في حاجات كتير بتظهر في القواعد ما بتتقالش في الشرح بتظهر في التطبيق. دي مهمة التطبيق. التطبيق مهم جدا. لازم أي قاعدة تاخدها تطبق عليها وتحل عليها حاجة وتحل عليها كتير، وتخلي أي حد متقدم عنك في اللغة شوية أو تخلي أستاذك يراجع لك الحاجات دي تمام. ما بهلي سال में पढ़ता हूँ. ما أنا بهلي سال में السنة الأولى. احنا عندنا أعداد عندنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 دي كلها أعداد 1 2 3 4 5 6 كده يعني تمام. عندنا بقى أعداد ترتيبية اللي هو إيه الأول الثاني الثالث الرابع اللي هو بهلا دوسرا تسرا شرا كده تمام. أنا عايز أقول أنا في السنة الأولى، مش هقول إكسال دو سال
تين سال، لا انا مش هقول كده، دي كده معناها تلت سنين 4 سنين، تمام. لكن انا مش عايز اقول انا في تلت سنين، انا عايز اقول انا في السنه الثالثه مثلا، او انا في السنه الاولى. يبقى هستخدم الاعداد الترتيبيه اللي هي الاولى. الاولى يعني ايه؟ بهلا. نفس النظام بالظبط. هي المفروض ان هي بهلة. بهلة ليه؟ علشان سال مفرد مذكر، بس انا استخدمت اللي هو المي. مي يعني فيه، وده ده حرف جر، والحرف جر ده من الحروف العاملة. الحروف العاملة دي اللي هي بتغير فيه اللي قبليها. لو مفرد من حيث الشكل بتخليه جمع، ولو جمع بتخليه جمع الجمع زي ما احنا قلنا. بهلة المفروض ان هي بالالف، عشان جاء بعدها ما حولتها لا بهلي، بس برضه هيبقى معناها الاولى. ما به لسال ما بارتاهو. يبقى احنا، انت خدت بالك ان مي الاولى ضمير، والمي الثانيه، المي الثانيه حرف جر، تمام. هو من حيث الكتابه مفيش منهم اي فرق، ومن حيث النطق تقريبا في الاردو ما بيعملوش الفرق اللي المفروض يكون موجود. يعني احنا لو بتدرس خط الديونجري، احنا بندرس الخط الديونجري، بيبقى في فرق بينهم. يعني في الخط الديونجري او في الخط الهندي اللي احنا بندرسه في دي حاجة تانية يعني. بيبين يعني النوعين، دي بتتكتب غير دي بتتكتب بطريقة، ودي بتتكتب بطريقة، تمام. يعني مش زي الأردو ميم يه نون غنة، ميم يه نون غنة، الاتنين زي بعض بالظبط. لا، في الخط الديونجري بتختلف شوية، يعني بتبان إن كانت دي الضمير أو دي حرف الجر، تمام. في الأردو ما انت مش قدامك حل، ما هو الثلاث حروف هي الثلاث حروف، تمام. و... فبالتالي بتعرفها بالسياق بقى. في الاولى دي باين ان هي الضمير، والتانية دي باين ان هي حرف الجر من حيث السياق. والطبيعي ان انت لما بتتقدم في اللغة شوية بتبدأ تفرق بينهم، بتعرف تفرق بينهم يعني، تمام. وبالمناسبة برضو يعني هم الباكستانيين أو الجماعة الناطقين بالأردية ما بيعملوش الفرق. يعني خلاص هو مي خلاص في المحادثة مي. لكن في الهند الهنود بيعملوا فرق، اللي هي مي ومي. هو برضو في النطق انت لسه مش برضو ودانك مش دايسة في اللغة قوي، فبالتالي مش هتعرف تفرق بينهم قوي يعني. ما علينا، دي مش اشكال، تمام. انت خلاص اعتبرهم هما الاتنين واحد، تمام. لكن في المعنى دي معناها مي اللي هي انا، ودي معناها مي اللي هي في. دي ضمير ودي حرف جر. مي به لسال مي، انا في السنه الاولى برتاهو ادرس، تمام. انا في العربي مش بقول كده، انا بقول انا بدرس في السنه الاولى. فبالتالي احنا عارفين بقى لخبطت الجمله الاسميه ده، خلاص احنا شبعنا منه كتير في الحالات اللي قبل كده، مش هنتكلم فيه تاني يعني. الفعل بيجي في اخر الجمله، والتصاريف آه، و والباقي كله بيتحط في النص بين الفاعل او بين الضمير وبين الفعل المتصرف في الاخر بتاعه، تمام كده. يبقى مي الضمير، و بهلي سالمي في السنة الأولى برتاهو أدرس أو أتعلم. يعني أنا بدرس في السنة الأولى. أنا ما زلت في السنة الأولى في قسم اللغة الأردية، جامعة اللغات والترجمة. اردو زبان मुझे बहुत पसंद है. اردو زبان اللغة الأردية. اردو يعني اردو، وزبان يعني لغة. مجھے ده طبعا انت اكيد عارف ان احنا عندنا ضمائر، عندنا ضمائر فاعلية وضمائر مفعولية. واكيد انت عارف اول ما شفت موجي عرفت ان هي موجي دي ضمير مفعولية. بهت يعني كثير، وبسند يعني يحب، وهي الرابطة. بس في هنا يعني في هنا كلام كبير في الجملة دي. الجملة دي ملهاش قاعدة. يعني الجملة دي أنا مش هقول لك حلقة النهاردة بعنوان قاعدة كذا وهشرحها لك. القاعدة دي ملهاش قاعدة، وده برضو حاجة مهمة ما بتتاخدش إلا من التطبيقات في القواعد. فعشان كده بقول لك التطبيق مهم جدا جدا في القواعد. آه، مجھے دي ضمير المفعولية، تمام. في أفعال زي पसंद करना، محبت करना، प्यार करना. الأفعال دي كلها يعني، أولا الأفعال دي كلها معناها أن يحب، تمام. पसंद करना، محبت करना، प्यार करना، دي كلها معناها أن يحب أو أن يفضل يعني. لما بستخدم पसंद करना، هي فين करना في الجملة؟ ده مفيش करना. طب ازاي هنا فعل؟ يعني أنا بقول لك انا بحب اللغه الارديه، صح؟ مش انا لما ترجمتها كده مجھے بہت اردو زبان مجھے بہت پسند ہے. قلت لك انا بحب اللغه الارديه. طب بحب، طب ما هو هنا ما فيش ضمير متصرف. اولا فين انا اصلا؟ وفين الفعل المتصرف عليها؟ ما فيش، صح. هنا الكلام بقى. في افعال ممكن بدل ما اقول، انا ممكن اقول في الجمله دي ما اردو زبان محبت करता हूं، او बहुत पसंद करता हूं، او बहुत प्यार करता हूं،
تمام. لكن في بقى طريقة تانية، التعبير عن الحب بيتقال بطريقتين. ممكن اقول मैं और ज़ुबान बहुत पसंद करता हूँ، وبرضه ممكن اقول मुझे और ज़ुबान बहुत पसंद है. يعني الشاهد ان انا لو هقول पसंद करना او محبت करना، لو هجيب الفعل بقرنة هقول ما، لو هجيب الفعل بس كده من غير قرنة هجيب الفعل في شكل مفعول. يعني هو الموضوع داخل في بعضه شوية، أنا أتمنى تكون مفهومة يعني. لو مش مفهومة ممكن وأعمل عليها حلقة مخصوص، يعني أجيب جمل زي كده بالذات وأعمل عليها حلقة مخصوص، أنا ما عنديش أي مشكلة يعني. بس هتقابلنا إن شاء الله جمل كتير زي كده وهنفصص عنها الكلام أكتر، وإن شاء الله توضح بعد كده بإذن الله. آه، دي كانت قاعدة النهاردة، كانت قاعدة بتتكلم عن زمن الحال المطلق بتطبيق على زمن الحال المطلق. عرفنا ان زمن الحال المطلق بستخدمه ازاي. انا دلوقتي في القطعة دي بتكلم عن في شكل عام عن نشاطي اليومي. انا بقول لك انا كل يوم بصحى الساعة 5 وبتوضى وبصلي وبعمل شوية رياضة، وبعدين بفطر، وبعدين بقرا الاخبار او بقرا الجرايد، وبعدين بروح بغير هدومي وبروح الكلية. الكلية قريبة من بيني، فعشان كده انا باخد 15 دقيقة بس مسافة. يعني انت فاهمني، دي كلها حاجات بتحصل يوميا، دي عاداتي، دي حاجات عادية. فانا استخدمت الحال المطلق في كل الجمل دي. تمام. ان شاء الله نتقابل في حلقات جاية بإذن الله، في أزمنة تانية، في تطبيقات اكتر، في باستفادة اكتر بإذن الله. بالتوفيق جميعا.